كل عام وانتم بخير أصدقائي وصديقاتي ورمضان كريم، وبإذن الله السنة الجاي بيكون رمضاننا في القدس ومعنا كل الأسرى والأسيرات محررين ومحررات، وعم نفطر سوا في باب العمود وساحات مسجد الأقصى وكنيسة القيامة. الفن السابع هو أكثر الفنون اللي ممكن تنقل حياتنا بكل تفاصيلها للمتلقي. السينما وطبعاً لما بيتم توظيفها واستخدامها بشكل صحيح وعرض المواضيع بشكل مفيد وذكي بإمكانها تفرض التغيير على مجتمعاتنا. الأفلام الناجحة هي الأفلام اللي بتحكي عن همومنا وقضايانا وبتفتح نقاش بين الثقافات المختلفة في كل العالم. بعد هالمقدمة عن السينما، اليوم رح أحكي عن فيلم أسرني، فيلم قلب كل تفكيري، حضرته 3 مرات وما شبعت منه. فيلم ترك بقلبي مشاعر كتيرة وقربني من مجتمع ما كنت قريبة منه من قبل. اليوم رح أحكي عن فيلم كودا. فيلم كودا حصد مؤخراً على جائزة الأوسكار كأفضل فيلم، وبكل صدق بعد ما حضرته يستحق هاي الجائزة وبجدارة. فيلم كودا هو نسخة جديدة لفيلم فرنسي اسمه لا فاميلي بيلير، أي عائلة بيلير، اللي تم إصداره عام 2014. لكن اليوم رح أحكي عن النسخة الأمريكية لأني وبكل صدق وبشكل شخصي ما حضرت وما شفت النسخة الفرنسية. فاز فيلم كودا أيضاً بجائزة لجنة التحكيم الكبرى وجائزة الجمهور في مهرجان ساندانس السينمائي لعام 2021، وهالشي حفز شركة أبل تي في بلاس إنها تشتري هذا العمل وتعرضه على منصتها. بداية خليني أبدأ من الاسم كودا. كلمة كودا هي اختصار لعبارة Child of Deaf Adults، طفل لبالغين من الصم. من العنوان نقدر نعرف قصة الفيلم. فيلم بتناول حياة مجتمع الصم والبكم وأولادهم. فيلم كودا من إخراج وكتابة المبدعة سيان هيدر، ومن تمثيل تروي كوتسور اللي قام بدور الأب فرانك روسي، والممثلة مارلي ماتلين اللي قامت بدور الأم جاكي روسي. أما الممثل دانيال دوران أدى دور الابن ليو روسي. أما البنت روبي روسي بطلة الفيلم فكان من أداء الممثلة إيميليا جونز. شارك أيضاً بالفيلم فنانين آخرين لعبوا أدوار مهمة غيرت أحداث الفيلم، أثرت على حياة البطل روبي بشكل كبير، وهم الشاب زميل روبي في المدرسة مايلز من أداء الممثل فيرديا والش بيلو، ومعلم الموسيقى برناردو فيلالو بوس وأداء الممثل المكسيكي أوخينيو ديريبيز. عائلة روسي مش عائلة عادية، هي عائلة مختلفة عن باقي العائلات اللي عرفناها وبنعرفها في حياتنا الحقيقية وفي الأفلام والمسلسلات، لأنه كل العائلة هم من مجتمع الصم والبكم ما عدا البنت روبي. ومن هون بتصير قصة الفيلم، واللي بتحكي عن حياة روبي الناطقة الرسمية والمترجمة للعائلة، واللي من غيرها عائلتها ما بيقدروا يتواصلوا مع المجتمع المحيط إلهم. الفيلم بيبدأ بمشهد افتتاحي في وسط البحر وعلى مركب صيد بتصوير رائع وبسيط جدا، واللي من خلاله بنتعرف على الوضع العام للفيلم. مشهد بيظهر رجلين في مركب وبيقوموا بصيد الأسماك، وبتساعدهم بنت وهي عم تغني مبسوطة ومستمتعة وصوتها جميل جدا. الربع ساعة الأولى من الفيلم عرفتنا على الشخصيات ونمط حياة كل واحد منهم، وخصوصا روبي وعائلتها. تدور أحداث الفيلم عن روبي، بنت في عمر المراهقة، خلقت لعائلة من الصم والبكم وهي الوحيدة اللي بتسمع وبتحكي بينهم. هاي العائلة بتعيش على صيد الأسماك. أما روبي فهي إنسانة بتعشق الغناء وبتملك صوت جميل، ومع شغفها بالغناء والموسيقى بيبدأ الصراع في الفيلم، وبتبدأ معه الحبكة بالظهور، بالذات مع رغبة روبي للانتقال إلى عالم الموسيقى اللي بتحبه، وأيضا بعدم التخلي عن عائلتها اللي هم بأمس الحاجة لوجودها، لأنه من غيرها مصدر رزقهم بصيد الأسماك راح يتوقف. ما بتوقف دور روبي على مساعدة أهلها فقط، هي طالبة في نهاية المرحلة الثانوية وبتتعرض للتنمر والسخرية من زملائها بسبب وضع أهلها الخاص جدا والمختلف عن بقية زملائها، وما في يوم بمر عليها بالمدرسة إلا وبتتلقى السخرية من بعضهم. أما الحب بيظهر بالفيلم لما بنعرف إنه روبي معجبة أيضا بزميلها مايلز، فمشاهد الحب بين المراهقين في الطبيعة أيضا كانت مميزة وأضافت المزيد من الجمال لروح الفيلم ومن غير مبالغة وإفراط. بتتغير حياة روبي لما بتقرر الانضمام لجوقة الغناء في المدرسة، وبتتعرف على معلم الموسيقى برناردو، واللي بدوره بيكتشف إنها بتمتلك صوت جميل وبيبدأ
بيحفزها للتقدم لجامعة بيركلي للموسيقى في بوسطن، ومن هاي اللحظة بيصير الغناء حلمها وشغفها وبتطمح تكمل فيه. وهيك بتكمل أحداث الفيلم على خطين أساسيين. الخط الأول هو حصص الموسيقى وتطور روبي بالغناء، والثاني هو خط الصيد والمشاكل اللي بتعاني منها عائلة روبي. بالفيلم بنعيش الأجواء العائلية والمشاكل الاجتماعية، وبنتقرب من حياة الأشخاص اللي بيعانوا من مشكلة الصم والبكم، وأيضا الحب. ومش بس هيك، أيضاً الكوميديا موجودة في عدة مشاهد كوميدية تلقائية مميزة في الفيلم، خاصة في الفصل الأول من الفيلم. أما الفصل الأخير من كودا فكان مليان بالمشاعر والتقلبات بين الحالات الإنسانية اللي بتخلينا ندخل ونحس ونعيش مع الصم والبكم. باختصار، فيلم كودا فيلم مكتوب بتسلسل رائع وتصوير مليء بمشاهد مليانة إبداع. أما التمثيل فهو أكثر من مميز. كيف لا والممثلين أصلاً هم من الصم والبكم. تستغربوش من هاي المعلومة، الممثلين اللي قاموا بدور عائلة روسي كانوا من مجتمع الصم والبكم، وهذا الاشي اللي ميز هذا الفيلم، لأنه أبطال الفيلم اللي مثلوا إنهم صم وبكم هم فعلا من الصم والبكم. موسيقى الفيلم كانت موسيقى هادية وخفيفة على القلب، مدروسة جدا وخاصة وقت ظهورها. أكثر إشي مميز بالفيلم حسب رأيي هو الفكرة ذاتها ومعالجتها دراميا. عرفت الكاتبة والمخرجة سيان هيدر كيف تدخلنا بقصة الفيلم اللي نادرا ما بيتم التطرق إلها بالسينما. المخرجة ألقت الضوء على تفاصيل مجتمع الصم والبكم، مجتمع موجود بيننا لكن في الحقيقة إحنا نكاد نشوفه أو نسمع عنه بسبب العزلة اللي بيعانوا منها. طريقة سرد القصة بصريا كان ممتع، بخلي الواحد فينا وهو يشاهد الفيلم يعيش مع الشخصيات قلبا وقالبا. مشاهد الحوارات كانت متقنة جدا، ما بنشوف أي معلومة مجانية أو غير لازمة، كل كلمة بتنحكى بالحوار كانت تخدم وتغني القصة. ما بدي أحرق أحداث الفيلم للأشخاص اللي لساتهم ما شافوه، لكن في مشهد في الفيلم خلاني أحس إني صرت من الصم والبكم فجأة. بهذا المشهد المخرجة هيدر أجبرتني إني أفقد حاسة السمع والحكي وأعيش لحظة صادمة موجعة خلتني حتى بعد ما خلص الفيلم أفكر بهذا المجتمع. هذا الفيلم هو بالفعل فيلم عالي المستوى، بغير إشي بالنفس وبضل تأثيره بعد المشاهدة لفترة طويلة. فيلم كودا هو تجربة جميلة جدا مليانة بالأحاسيس والدفء الأسري اللي بنشوفه من خلال عائلة روسي. فيلم كودا لما تشوفه رح ينقلك في رحلة مش رح تحس بوقتها إلا لما تصل للنهاية. أصدقائي وصديقاتي، احضروا فيلم كودا وشاركوني بآرائكم وقولوا لي إيش هو أكتر مشهد أثر فيكم وحبيتوه بالفيلم. بستنى آرائكم وسلام.